السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد لعبة مدرب الافضل. وكنعتذر على التعطل ديال الحلقات. اليوم ان شاء الله درت دوري جديد، الدوري العراقي. المباراة الاولى ضد ارسنال، دخلت بنفس الخطة نفس اللعابة. تمزق عضلي واحد. المهم اللي كيهمنا مباراة ديال الدوري العراقي، ان شاء الله باغي نحقق بها الالقاب، ندير السيطرة على اسيا. هدف التعادل، ضربة جزاء. ومنشوف المباراة ديال الدوري العراقي، لعب إصابة. المباراة ديال الدوري العراقي بالنسبة للفريق راه باقي ضعيف بزاف، يعني قال اللعابة ديالي ما في واصلين 60، كله ما بين 50 و 51 52. الهدف الثاني، ضروري النتيجة الأولى غتكون كارثية على ما فهمتي نكتسب لعابة جداد نطورهم وندير تكتيك جديد. حتى هدف الصرف ما يتماركاش. كما كتعرفوا راه الفريق مازال ضعيف أول جولة. دائما تبقى لياقة اللاعبين عالية. استقل المساعدة متابعة. هزيمة أمام مدرب ماشي مشكل. شوفوا اللعب اللي عندي في وسط الميدان تا هو كيدير. الدفاع تا هو عاودت ليكم. الكارديان اللي فيه شويه ديال الضو. عاد غنجيب لعابه جداد وغادي نبيع داكشي اللي بقى. حكت هاد اللعابه ديال 50 51، هذا 55. طلعوا شويه باش نبيعوه. كما كتشوفوا شوف الدفاع 50 51 52، يعني فريق كارثي لحد الان. مازال ان شاء الله غندير اللمسه ديالي وغيكون الفرق كبير. دابا نمشيو مباراة ديال توتنهام ضد ارسنال اللي قساتنا من الكاس. نهاية الشوط الاول. هتفرج اللاعبين إلى الشوط الثاني. الهدف الأول ديال أرسنال. هدف التعادل، ديما الدقائق الأخيرة كنماركي فيهم. والهدف الثاني بنفس اللاعب اللي دخل في الشوط الثاني، لا سجل هدف واحد. توتنهام راه غادا مزيانة حد الآن، هي الرابعة. دو لعبة اللي غيدير يا غي تدريب دير لهم في الطاقة ديالهم. المباراة الأخيرة مباراة ديال تشيلسي اللي تا هي منافسة على اللقب، المرتبة الثالثة دابا هي مع الثانية. خنوس
الهدف الاول، الهدف الثاني، الهدف الثالث. الشوط الاول 3-1، راه غادا مزيان. هو بحال هكا. بقينا شوط دقيقة 80 صافي راه ضمنت. اوي اي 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 اي. يلا ذكرتها. والحمد لله نهاية المباراة. اعتقد ان الاعتماد هذا كان برنامج متابعة. دابا في مرتبة 5. تعادل في النقاط مع الثاني الثالثة والرابعة، ولكن الأهداف اللي عندي قليل. الهجوم أصلا عندي ناقص كما كتشوفو. المهم خوتي، نهاية ديال الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. وكنوعدكم بلي فريق القادسية العراقي غنحقق به شي انجاز وغنقاد به لعابة زوينين.